الممثل المغربي سعيد التغماوي شحال عنده غير في 2012؟ 75 مليون دولار. الشبه والحرمل عليك وليدي سعيد. شكون الثاني؟ بلا زواق. هذا هو العنوان ديال ال one man show الاخر ديال كاد المالح. اسيدي قال لك في 2012 دخل 2.1 مليون اورو. القفوزيه ديال لي سيليوطي وما دير. الكوميديان ديالنا جمال الدبوز زوج نكيتات في 2012 دخلوا ليه شيك ديال 1.5 مليون اورو، بلا ما نحسبوا الحلقة اللي كيدير في جامع الفنا. واش كاين شي واحد في المغرب ولا لا؟ سعيد الناصري الفضل ديالو جاي من زوج ديال الجوايه، ممثل ومنتج. كاينين شي انتاجات خلاو ليه تقريبا 80 مليون غير بالضحك ياك. شكون من وراه؟ بلاش. كيفاش بلاش؟ حتى هو بحال خو سعيد، ممثل ومنتج. السي محمد الجم نقدروا نهضروا على 50 مليون الفوق، هادشي مع الاذان ديال المغرب في رمضان. البشير السكيرج بجلابه وطربوش ما يحضر حتى لشي مناسبة فنية الا ما كانش شيك فيه 20 مليون وجبد. البوغوز ديال السينما المغربية رشيد الوالي خاصو اكثر من 100,000 درهم على دور في فيلم في ساعة ونص، بلا ما نحسبوا الدراهم ديال الشاون مع الصافية او لا. السي الحسين. الفنانة القديره امينه رشيد 100,000 درهم للفيلم، والسي حسن الفد ما يطلع بوحدو للخشبه الا ما كانش في جيبو 70,000 درهم، بلا تقديم وبلا اشهار وبلا انتاج خاص. الشخصية الموالية هي هذا شيك فيه 0 درهم، خاصو يتصرف في كازانيغرا. اشرح لنا الله يخليك السي نور الدين شنو واقع. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.